السلام عليكم. بالنسبة شوف، بلا ما نبقاو نطولوا الهضره، كاين واحد الموقع سميتو LinkedIn، d'accord؟ هاد LinkedIn هذا normalement شكون كيدخل ليه؟ كيدخل ليه غير الناس اللي كيقلبوا على الخدمه، الناس اللي déjà شدوا les diplômes. لا، انت كتلميذ مثلا يلاه شاد الباك في 2026، سير installer هاد الموقع، هاد l'application هادي LinkedIn، وقلب في يوتيوب كيفاش كتخدم. شوية غادي تبان لك معقدة في الاول، راه كيكونوا فيها غير الناس اللي هما professionnels، يعني الناس اللي déjà خدامين والناس اللي كيقلبوا على خدمة والناس اللي كيدخلوا باش يستافدوا، يشوفوا شي معلومة ولا شي حاجه. ما كيدخلوش هما بزاف. كاين فيهم ما كيدخلوش كاع، كاين اللي مدمن على LinkedIn، ما كيدخلش كاع les réseaux sociaux الاخرين، داك التخربيق، دوك ال reels وداك التخربيق ما كيدخلش ليهم، هو كيدخل غير LinkedIn. كتلقى اللهم بارك عامر كاين. انت شنو غادي دير؟ غتولي تدخل غير تكشف ديك LinkedIn واحد السيمانة ولا 3 ايام، اكتشف ديك LinkedIn وبقى تصيفط للناس اللي بان لك، مثلا ingénieur في شي حاجه، chef de ferme، responsable qualité، responsable laboratoire، بقى تصيفط لهم les messages، سولوهم، قول لهم اودي هاد الخدمة اللي كدير كيفاش دايره؟ واش مزيانه؟ واش فيها salaire مزيان؟ واش مطلوبه؟ واش ما مطلوباش؟ d'après l'expérience ديالو غادي يجاوبك هو. وبطبيعة الحال راه تما في LinkedIn 99% راه كيبغي ي partager المعلومة مع الناس اللي هما مبتدئين، يعني ما غاديش يبخل عليك. صافي، المهم قلبوا على هاد l'application هادي، c'est très important. تنقول لكم معلومة جديدة ان شاء الله. تشاو.